الأهلي يفوز على وادي دجلة 3-1 في مباراة شوطها الأول كان ضعيف فنيا، برغم إن الأهلي أحرز فيه هدفين من خطأين للبكرايت أحمد أيمن. استغل النادي الأهلي الخطأين وقدر إن هو يتفوق الشوط الأولاني بالهدفين. كرة من خلال عرضية لزيزو قلشها أحمد أيمن، بتروح لتريزيجيه اللي بكل ثقة وهدوء وقف على الكورة، وبعد كده حطها في الزاوية الشمال على شمال حارس المرمى. محمد الشيخ ما طلعوش ليه؟ لأن هو كان أخطأ في الهدف الأولاني، ثم أخطأ في الهدف الثاني بالكرة استعمل فيها قوته وغشمه على إمام عاشور، فاتحسبت ضربة جزاء بعد ما اتحسبت فاول. فالفار جه وقام جاي قال لك ضربة جزاء واتحسبت، وحط منها زيزو الهدف الثاني. وادي دجله الشوط الاولاني مسيطر، الاستحواذ بتاعه 56% والاهلي 44، بس بدون خطوره، ما فيش